قوم كانوا يسرقون الناس بطريقة خفية، ينقصون المكيال والميزان في كل بيعة وشراء، فأرسل الله إليهم نبيا بليغا لقب بخطيب الأنبياء. إنها قصة شعيب عليه السلام وأهل مدين. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. بعد قصة يونس عليه السلام نعيش اليوم قصة شعيب عليه السلام، الذي لقبه العلماء بخطيب الأنبياء لفصاحته وحسن بيانه. كان أهل مدين قوما تجارا يسكنون شمال غرب الجزيرة العربية على طريق القوافل بين الشام والحجاز، فازدهرت أسواقهم وكثرت أموالهم، لكنهم جمعوا بين فسادين عظيمين: عبادة الأصنام الباطلة والغش في التجارة. كانوا إذا باعوا أنقصوا الكيل والوزن، وإذا اشتروا طلبوا الزيادة، ويبخسون الناس حقوقهم. وزادوا على ذلك أنهم كانوا يقعدون على الطرقات يخيفون المارة ويأخذون أموالهم، ويصدون الناس عن سبيل الإيمان والهدى. ولهدايتهم أرسل الله إليهم أخاهم شعيبا عليه السلام، رجلا منهم يعرفون نسبه وصدقه، وقد آتاه الله فصاحة وبيانا يأسر القلوب، حتى لقب بخطيب الأنبياء. فدعاهم شعيب إلى عبادة ربهم وحده لا شريك له، وذكرهم بنعمه عليهم، وحذرهم من مصير الأمم المكذبة من قبلهم، قوم نوح وهود وصالح ولوط. وأمرهم أن يتموا الكيل والوزن بالعدل، وألا ينقصوا الناس حقوقهم، وألا يفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، وبين لهم أن الربح الحلال القليل خير من الكثير الحرام. وكان شعيب في دعوته رفيقا حكيما، يخبر قومه أنه لا يريد أن ينهاهم عن شيء ثم يفعله هو من ورائهم، وأنه لا يبتغي إلا الإصلاح ما استطاع إلى ذلك سبيلا، وأن التوفيق بيد ربه وحده. فرد القوم عليه بالسخرية والاستهزاء، وقالوا له متهكمين: أصلواتك هي التي تأمرك أن نترك ما كان يعبد آباؤنا، وأن نتصرف في أموالنا كما نريد؟ ثم انتقلوا من السخرية إلى التهديد، فتوعدوه بالرجم والطرد من ديارهم هو ومن آمن معه، وقالوا: لولا عشيرتك وقومك لرجمناك، وما أنت علينا بعزيز. فأجابهم شعيب بثبات الواثق بربه: أعشيرتي أعز عليكم من خالقكم. وبقي صامدا على دعوته، لا تلينه التهديدات ولا يستفزه الاستهزاء. وآمن بشعيب نفر قليل من قومه، وبقي أكثرهم على كفرهم وغشهم، بل صاروا يجلسون في الطرقات يسخرون ممن آمن ويصدونهم عن اتباعه. ولما يئس شعيب من استجابتهم توكل على الله وفوض الأمر إليه، وأخبر قومه أن القضاء بينه وبينهم مرجعه إلى الله وحده، وأن كل فريق سيرى عاقبة أمره عما قريب. فجاءهم العذاب بصورة لم يتوقعوها، سلط الله عليهم حرا شديدا خانقا أياما متتالية، لا ينفع معه ظل ولا ماء، حتى كادت أنفاسهم تنقطع. ثم رأوا سحابة عظيمة أظلت الأفق، ففرحوا وهرعوا إليها يستظلون بها من الحر، واجتمعوا تحتها جميعا يظنونها رحمة وغيثا قادما. فلما اجتمعوا تحتها انقلبت السحابة عليهم نارا وشررا متساقطة، وأخذتهم معها رجفة وصيحة مدمرة، فأصبحوا في ديارهم هامدين لا حراك بهم، كأنهم لم يعيشوا فيها قط. وأما شعيب والذين آمنوا معه فقد نجاهم الله برحمة منه، كما نجى من قبل هودا وصالحا ولوطا ومن اتبعهم، فسنته سبحانه لا تتبدل، العاقبة للمتقين. في قصة شعيب دروس عظيمة: أن الغش في المعاملات ذنب يستوجب العقوبة، وأن أكل أموال الناس بالباطل من أكبر الكبائر، وإن بدا لصاحبه ربحا عاجلا. ومنها أن الدين لا ينفصل عن المعاملات، فالعبادة الصادقة تثمر صدقا في البيع والشراء، ومن خان في ميزانه فقد خان في دينه. ومنها أن الكلمة الطيبة والبيان الحسن سلاح الداعية الأول، فقد جادل شعيب قومه بالحجة والموعظة الحسنة، وما لجأ إلى غير الكلمة سبيلا. والآن أخبرونا في التعليقات أي درس من قصة شعيب أثر فيكم أكثر. شاركونا رأيكم، وإن أعجبتكم الحلقة فاضغطوا زر الإعجاب واشتركوا في القناة حتى تصلكم كل حلقة جديدة.
وفي الحلقة القادمة نبدأ أعظم قصص بني إسرائيل، قصة موسى وهارون عليهما السلام والمواجهة الكبرى مع فرعون. تابعونا لكل جديد، والسلام عليكم.